الفيديو ده كان زمان ممكن يكلفك آلاف الدولارات، دلوقتي بقى بيتعمل في دقايق وبضغطة زر واحدة. والغريب مش محتاج فريق ولا ميزانية ولا حتى خبرة. النهاردة هوريك ازاي تاخد اي منتج وتحوله لأكتر من إعلان احترافي جاهز للنشر باستخدام أداة واحدة بس، وهي هيكسفيلد اي اي ماركتنج ستوديو. ودي أداة جديدة من هيكسفيلد بتعتمد على سيدانس 2. في الفيديو ده هوريك خطوة بخطوة ازاي تحول اي منتج عادي لأكتر من نتيجة إعلانية مختلفة تماما باستخدام هيكسفيلد اي اي ماركتنج ستوديو المدعومه بسيدانس 2. مش بس كده، هتشوف قدامك كل حاجه بتحصل من اول ما نحط رابط المنتج لحد ما يطلع اعلان جاهز للنشر بدون اي خبره اطلاقا. ولو انت بتشتغل في التسويق او بتبيع اي منتج، فالفيديو ده ممكن يوفر عليك وقت ومجهود وفلوس بشكل مش طبيعي. خلينا نبدا على طول ونشوف هل الاداه فعلا تستاهل الضجه ولا لا. وفي البدايه هسيب لك رابط موقع هيكسفيلد في اول تعليق او في وصف الفيديو ده، تقدر تنتقل اليه مباشره. بعد كده تضغط على لوجين وتسجل حساب بجوجل او ابل او مايكروسوفت. فور تسجيل الدخول هتلاقي هنا على الواجهه ماركتنج ستوديو او الرابط اللي في الوصف هيوجهك اليها مباشره. لو دخلنا على الاداه وهي اداه جديده مدعومه بسيدانس 2، هنلاقي هنا تحت عطينا اكتر من نموذج اعلانات مختلف تقدر تستخدمه في انشاء اعلانات احترافيه لايا كان المنتج، سواء كان مأكولات، مشروبات او فيديوهات او ملابس او اي حاجه ممكن تتخيلها، تقدر تعمل لها اعلان وتتحكم فيه تحكم كامل. عندنا هنا اكتر من نموذج اعلاني، سواء كانت فيديوهات يو جي سي او توتوريال او انبوكسنج او هايبر موشن او برودكت ريفيو تي في سبوت. يعني عندك اكتر من 9 نماذج اعلانيه مختلفه تقدر تستخدمها في انشاء الاعلان بتاعك. فايا كان المنتج بتاعك هتلاقي الاعلان المناسب ليه. كل عليك ان انت هنا بتحدد نوع الاعلان اللي انت عايزه، فانا اختار مثلا وليكن يو جي سي. بعد كده هنا تقدر ترفع البرودكت بتاعك وتضيف الافاتار اللي عايزه يظهر. تقدر تضيف صورتك الشخصيه وتستخدمها كافاتار، او تقدر تستخدم افاتارز من الموجودين داخل الموقع. طبعا هتلاقي شخصيات رجاليه، شخصيات نسائيه، اي حاجه انت عاوزها. كمان هتلاقي ميل او فيميل وتحدد اللي انت محتاجه. لو رحت على ماي افاتارز تقدر تنشأ الشخصيه اللي انت عاوزها. لو ضغطنا على كرييت افاتار هيقول لك انت عايز تعمل الافاتار بتاعك عن طريق ان انت تكتب له وصف للشخصيه، ولا عايز تعمل ابلود للصوره مباشره. لو عايز تستخدم شخص حقيقي انت عارفه او شخص انت ولدته قبل كده، تقدر تعمل ابلود فوتو على طول وهو يحولها لك الى افاتار ويستخدمه. لو انت هتنشئ شخصيه من الصفر تقدر تروح على جنريت. بعد كده كل عليك تكتب وصف للشخصيه اللي انت عاوزها، زي السن، الستايل، العمر، الفايب او الملابس، الشخصيه عموما عامله ازاي. اوصف اي حاجه، تقدر توصف باللغه العربيه او باللغه الانجليزيه عادي جدا. فانا على سبيل المثال هعمل اعلان في السوق السعودي، فهختار شاب في ال30 من عمره، عربي خليجي، ملامح سعوديه، شكل ومظهر شيك، يرتدي ملابس سعوديه مناسبه وستايل سعودي. مش هكتب له اكتر من كده، وبعد كده اضغط على كلمه جنريت. طبعا بياخد نص كريدت بس، ودي تقريبا تكلفه بسيطه خالص. طلع لي هنا اكتر من نتيجه واقدر اختار الشخصيه اللي انا عاوزها. ممكن اختار الشخص ده او ده او ده، او على حسب اللي انا شايفه مناسب. ممكن اختارهم كلهم واختار سيف افاتارز ويحفظهم. لو رحت بعد كده على ماي افاتارز هنلاقي عندنا الشخصيات اللي هو انشأها لنا. تقدر تعمل سيلكت لاي شخصيه انت عايز تستخدمها. لو اخترت مثلا الشخصيه دي هيتم اضافتها بالشكل ده، وهو سماها لي تلقائيا فيصل 4. بعد كده هنا هنحتاج نضيف البرودكت بتاعنا. ضغطت على كلمة برودكت تقدر تجيب رابط البرودكت بتاعك، سواء كان من على متجر امازون غيرها من المنصات اللي عليها اي منتج ايا كان. تقدر تضيف الرابط مباشرة والمنصة هتجيب صوره وتستخدمه. على سبيل المثال انا اروح اجيب المنتج ده واخد الرابط بتاعه كده وارجع تاني اضيفه هنا بالشكل ده. او طبعا تقدر تعمل منتج بشكل مانولي هنا وترفع الصور بتاعته، وبعد كده اعمل على الزر ده. هنتظر لحظات لحد ما ينشئ البرودكت بتاعي من تلقاء نفسه. هو هيجيب صوره وهيجيب كل حاجه من غير ما انا اتعب في اي حاجه. عشان كده بقول لك الموضوع ده كان بيكلف وقت ومجهود قبل كده، لكن دلوقتي من خلال الاداه دي هتلاقي الدنيا سهله وبسيطه خالص. مباشره هنلاقي صور المنتج ظهرت بالشكل ده، هحددها وهتلاقيها تم استخدامها كده. كل اللي عليا بعد كده اضبط بعض الاعدادات قبل ما ابدا انشئ الاعلان بتاعي. هضغط على الزر ده واختار الريشيو اللي انا محتاجه، سواء كان 9:16 زي فيديوهات تيك توك، انستجرام، فيسبوك، او يوتيوب شورتس، او عايزه فيديو عريض على حسب ما انا حابب. نجرب النتيجه دي والنتيجه دي ونشوف ايهم افضل. كمان اقدر اختار الريزوليوشن، طبعا هنختارها 720. هنا الديوريشن نقدر نحدد لحد 15 ثانيه، فخليني اعمل 15 ثانيه عشان يطلع افضل نتيجه ممكن نستخدمها. بعد كده ممكن تكتب له الوصف اللي انت محتاجه. لو عندك فكره اعلان معينه تقدر تكتب اي وصف انت محتاجه للاعلان بتاعك. خلينا اجرب اعمله من غير اعلان وارجع اجرب تاني بعد ما اكتب له برومت للاعلان. لو ضغطنا بعد كده على كلمه جنريت وننتظر النتيجه الاولى،
طبعا هو بيستخدم تلقائيا نموذج سي دانس 2 اللي بيطلع نتائج خرافيه بالمعنى الحرفي في جميع الحالات. خلينا نجرب نفس الاعلان وهو محددينه يو جي سي زي ما احنا محددين كده، ولكن هستخدم المره دي برومت على ما الفيديو الاولاني ينتهي منه. وعشان اكتب برومت بدون اي خبره اطلاقا، كل اللي عليا ان انا هنتقل الى الجي بي تي ده اللي هسيب لك الرابط بتاعه برضه في الوصف، وبعد كده اضغط على كلمه ستارت. هيقول لي انت عايز تعمل الاعلان بتاعك لايه وعايز نوعه ايه وكل حاجه. طبعا تقدر تختار الستايل بتاع الاعلان، الاوبجكت عباره عن ايه، الرساله اللي انت عايز توصلها في الاعلان بتاعك، والتارجت اودينس او الجمهور بتاعك عايزه ايه، والبلاتفورم اللي انت هتنشر عليها هتكون ايه، وكمان الالوان اللي انت عايز تستخدمها عموما. طبعا ممكن تسيبه هو يعمل الحاجات دي تلقائيا، لكن هو بيسالك برضو لو انت عايز كل حاجه مفصله قولها له. عايز ترفع له صوره المنتج وهو هيبدا يشتغل تلقائيا هتعمل كده. ممكن نفتح المايك هنا ونقول له اعلان لمنتج حذاء الجمهور السوق السعودي، نوع الاعلان يو جي سي، الشخص اللي هينشر الاعلان هو شخصية سعودية رجل، النشر هيكون على منصة تيك توك ويوتيوب شورتس وانستجرام. اختار الالوان المناسبة، لون الحذاء ابيض في لون تاني، خليه واقعي احترافي سينمائي فيه نص بسيط الشخصية هتقوله. اختار النص انت من نفسك وقوله على حسب اللي يناسب ويجذب الانتباه، وبعد كده اعمل صح واعمل سند. هيقول لي انت بتفضل الاعلان يكون بنص، ممكن اقول له بدون نص او يعني اخليه صوت، مثلا صوت تعليق صوتي احترافي. مباشرة بدأ يكتب لي برومت بصيغة جيسون بالشكل ده. كل اللي عليا ان انا هنسخ البرومت ده وارجع تاني هنا للاداه وانا منشن لنفس الحاجتين واضيف البرومت واحدد هنا الابعاد مثلا وليكن 9 الى 16 واختار برضو زي ما هي يو جي سي، وبعد كده اختار على كلمه جنريت. هنجرب اكتر من نوع من الاعلان ونشوف النتائج هتكون عامله ازاي وهستعرضها معاكم، لكن هستنى اما دول يخلصوا ونكمل مع بعض الفيديو. ودي اول نتيجه ظهرت معانا، خلينا Okay, نشوفها. these sneakers surprised me. Super clean colorway, soft suede, and the green detail pops. I've worn them all day and my feet feel great. If you want an easy everyday pair, grab these. طبعا اللغه الانجليزيه مظبوطه، وممكن حد يقول لي احنا بنستهدف دلوقتي السوق السعودي، ازاي الفيديو يكون باللغه الانجليزيه؟ هقول لك ان سي دانس 2 مش بيولد فيديوهات باللغه العربيه اصلا، لكن الموضوع سهل وبسيط جدا. لو رجعنا مره تانية وقفت على الفيديو كده هيظهر لك خيار شانج فويس. لو ضغطنا على السهم ده هتلاقي فيه كلمة ترانسليت أو شانج فويس. لو ضغطنا على كلمة ترانسليت بعد كده تقدر تحدد اللغة اللي أنت عايز تحول الفيديو إلى لغتها. نختار اللغة العربية، بعد كده نختار على ترانسليت وننتظر نشوف النتيجة مع بعض. وطبعا ده الفيديو اللي نتج عندنا من غير ما نكتب أي برومت إطلاقا، فقط حددنا المنتج وحددنا الشخصية. خلينا نشوف الفيديو اللي احنا ضفنا له برومت، خلينا نشوف هيكون فيه إيه. Style isn't just what you wear, it's how you walk. Clean, bold, effortless. Step into Conis. Step into confidence. Style is ده طبعا الفيديو اللي احنا انشأناه، ولكن مع اضافة برومت اللي ولدناه من خلال الجي بي تي اللي هسيب لك الرابط بتاعه في الوصف. توصف له بس الحاجة اللي انت عايزها وتضيف البرومت وهيتولد مباشرة. كذلك تقدر تغير اللغة لو ضغطنا على نفس السهم واخترنا على كلمة ترانسليت، بعد كده نحدد اللغة اللي احنا عايزين نحول إليها، بعد كده نختار كلمة ترانسليت. خلينا نشوف الفيديو الأول ده اللي اتولد بدون برومت النتيجة بتاعته بقت عاملة ازاي. لونها نظيف جدا والجلد الناعم والتفاصيل الخضراء بارزة. قدرت ارتديتها طول اليوم وادميت شعرا بالراحة. لو الصوت مش مظبوط تقدر تضغط على شانج فويس وهتلاقي فيه هنا اصوات كتيره جدا. خلينا نشوف هنا ايه الاصوات اللي ممكن نستخدمها. تقدر تسمع اي صوت انت شايفه، I am Roman. Think of me as the heartbeat of your story. مثلا زي ده، ونختار على شانج فويس وننتظر نشوف النتيجه اللي هتطلع معانا هتكون ازاي. خلينا مثلا نعمل فيديوهات سينمائيه بنفس المنتج، يعني لو عايزين نعمل فيديو سينمائي مش فيديو يو جي سي. طبعا فيديوهات اليو جي سي اللي احنا بنشوف الانفلونسر بينشروها على حساباتهم. لو ضغطنا على خيار يو جي سي هنا تقدر تختار نوع المنتج اللي انت عايزه. ممكن نختار هايبر موشن او برو فيجوال تراي اون، هيدوا نتائج احترافيه. خلينا نجرب مثلا، انا شايف ان هو مناسب جدا. لو رجعنا تاني لنفس الجي بي تي اللي كان مطلع لنا البرومت هنقول له اكتب برومت لنفس المنتج لنفس السوق ولكن من نوع اعلان عايزينه يكون سينمائي. هنستخدم برضو السوق السعودي، شخصيه سعوديه، مش لازما كلام خالص في البرومت. مش عايزين المستخدم يقول اي حاجه، مش عايزين الشخصيه اللي هتظهر تتكلم خالص. عباره عن اعلان سينمائي. اكتب البرومت كامل. هيبدا مباشره يكتب لي برومت تاني، وعلى فكره هو بيقسم لي البرومت على حسب كل وقت، يعني اول 3 ثواني هيظهر فيهم كذا، بعد كده 7 ثواني اللي بعدهم هيظهر كذا، وهكذا لحد ال 15 ثانيه بدقه عاليه عشان ما يظهرش معاك اي اخطاء. خلينا ناخد البرومت ونرجع نضيفه هنا ونتاكد ان احنا محددين الخيار ده، واختار مثلا تكون الابعاد 16 الى 9 او نخلينا مثلا 9 الى 16 ونضغط بعد كده على كلمه جنريت. الأناقة اللي مستفسر فيما ترتديه نظيفة جريئة بلا جهد. خطوة نحو الثقة.
ودي طبعا النتيجة اللي احنا استخدمناها مع كتابة البرومت. فبالتالي انا انصحك ان انت لازم تضيف برومت، ما تعتمدش فقط ان انت تختار المنتج والشخصية، لان احنا جربنا بدون برومت وباستخدام برومت، طلعت ببرومت بتطلع نتائج افضل واحترافية اكتر. خلينا نغير مثلا المنتج، بدل حذاء او ممكن اجيب بقى شخصية مصرية. هروح برضو على ماي افاتارز واختار على كرييت افاتار، وبعد كده اختار على جنريت واكتب وصف بسيط ويبدأ يولد لي الافاتار بتاعي. خلينا نجرب نعمل اعلان، ولكن احنا اللي هنرفع صور البرودكت بدل ما نستخدم رابط. هنختار على كرييت مانوالي، بعد كده احدد صور المنتج بالشكل ده، واقدر اعطي للمنتج اسم، او هو تلقائيا هيشوف المنتج اسمه يكون ايه والوصف بتاعه ايه من تلقاء نفسه بالذكاء الاصطناعي. بعد كده نختار على كرييت برودكت وهتلاقيه ظهر عندنا هنا. هنحدده وكمان نحدد الشخصيه، نختار الشخصيه المصريه اللي احنا عملناها. بعد كده اختار على كلمه كرييت ونروح على نفس الاداه ونقول له اعلان لمنتج ثلاجه شخصيه مصريه للسوق المصري بدون كلام، اعلان من نوع سينمائي. وعشان اديله وصف اكتر للثلاجه هحط هنا الوصف اللي اداه هيكس فيد اعطتها لي، وانتظر اخد البرومت. وعلى فكره مش لازم تحدد افاتار، يكفي انك تحدد البرودكت اللي انت عايزه بس. بعد كده نضغط على كلمة جنريت، وخلينا نجرب برضو ابعاد 16:9، ولكن خلينا نجرب نوع اعلان تاني زي الهايبر موشن، وفي الحالة دي احنا مش محتاجين الافاتار اطلاقا. وبعد كده نضغط على كلمة جنريت. خلينا نشوف الاعلان اللي ظهر لنا بالبرومت الماضي. طبعا واقعي جدا ودقته عالية، مفيش فيه اي مشكلة اطلاقا. طلعت معانا من كل اعلان. ده الاعلان الاول. طبعا احنا اللي طالبين منه ما يضيفش اي صوت ولا كلام من ده، فقط صوت الفيديو. خلينا نشوف الاعلان السينمائي التاني. التالتة خلينا نشوفها مع بعض. وده من نوع ويت كارد. طبعا تقدر تختار نوع الاعلان اللي انت شايفه مناسب ليك وتعمل به الفيديو. اتمنى تكون استفدت من الفيديو. رابط الموقع والاداه ومولد البرومت من شات جي بي تي كل ده هتلاقيه في الوصف. اتمنى تكون استفدت من الفيديو. لو حابب تشوف فيديوهات اكتر عن سي دانس 2 ازاي تستخدمه في مجالات مختلفه هتلاقي الروابط في وصف الفيديو ده. كان معاكم احمد وسلام. وفي النهاية يمكنك الاشتراك في قناتنا مونستر للمعلوميات لمشاهدة المزيد من الفيديوهات لتنمية مهاراتك. شكرا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.